ما قاعد ببغداد قاعدة عراقية تراثيه، فقالوا لي روح للبيروتي، خاصة فترة المساء وبغداد اليوم شوي بيها برد، فالقعده هنا الصدق حلوه، يعني قاعدة شبابية طبعا على نهر دجله، تقعد هيك قاعدة تطلب لومي حامض، لبلبي، شاي، كل هاي السوالف عندهم. شاي هنه ما اطيب من عنده، ايش قد ما تروح وتسافر وتزور بلدان قدموا لك شاي، بس شاي بغداد، شاي العراق، وشاي هنه ما يجي. هذا الشاي الاصلي، الشاي بالعراق يختلف، لا تقول لي بغير مكان، هنا ما اعرف له طعم ثاني مختلف. مكان شعبي حلو، بس صدق قاعدة مرتبه ويا الحبايب. استاذ معتز ويانا مدرب التاي تشي، حياكم.